مرحبا وكيف الحال؟ كل واحد من بيننا بحاول يبدأ بداية جديدة حتى يحسن فيها صحته وعافيته، يشجع فيها نفسه حتى يتقدم للأمام، يحسن فيها كل من حوله، يحسن فيها الصعيد العملي والعلمي وأكيد الصحي. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن الناحية الصحية وخصوصا عن الوزن ومرض السكري. هنشوف مين الأشخاص اللي استفادوا واللي ما استفادوا في 21، والهم من ذلك نخطط سنة 22. خلينا نبلش نحكي بكل التفاصيل بعد الفاصل وراجعين. في بداية حلقتنا لليوم قبل ما نخطط السنة القادمة رح استعرض الاستبيان، وبدي تجيب ورقة وقلم حتى نشوف انت بالضبط في اي مكان في هذا الاستبيان. الاستبيان كان كالآتي: ايش حققت بالنسبة لصحتك في عام 21؟ وحطيت الاستبيان وانتم بلشتوا تجاوبوا. بعض الناس، واللي بتمنى انه انت ما تكون منهم، اللي بيشكلوا 38% من اللي عبوا الاستبيان، هم ذاك الاشخاص اللي بشكل عام هم الأسوأ حظا على هذا الكوكب، هم الأكثر إحباطا، وهدول الأشخاص اللي دائما صحتهم بتدهور يوم بعد يوم. عبوا بالاستبيان كالآتي: إنه هو لا يزال ذلك الشخص اللي عماله بس بنتظر الفرصة المناسبة كي يحسن صحته. وبجاوبك بكل براءة إنه ما في إشي اسمه فرصة للوصول للصحة المناسبة، وإنما ما بتاكله اليوم هو هو الزرع اللي حتحصده في المستقبل بصحتك وعافيتك. 20% من اللي عبوا الاستبيان كان جوابهم كالآتي: إنه هم خسروا كل الفوائد من التزامهم بحمية الكيتو بعد ما تركوا الحمية ورجعوا ياكلوا ما بياكلوا المجتمع، ورضخوا لضغوط المجتمع وياكلوا ما ياكل الجميع، واللي اساسا هم بيعانوا بالمجمل من مشاكل صحيه في المجمل. واثر انه يستغني عن العلم اللي اخذه وما يستفيد منه، وبدل ما يوعي غيره بالالتزام بحميه تحسن صحتهم، دفن راسه تحت الرمل وبلش ياكل ما ياكلون ويمرض ويزيد وزنه اول باول، ويترك الصحه ويروح للمرض، ويترك النحافه ويروح للسمنه، ويترك السعاده ويروح للتعاسه. هؤلاء الاشخاص 20% حيدخلوا ال 22 وهم فقدوا ما اكتسبوه في ال 21. اللي بفضل تكونوا منهم هم الأشخاص الأكثر حظاً، هم الأكثر سعادة على وجه الكوكب. هدول الأشخاص اللي كان تقريباً نسبتهم تتراوح ل 21%. بنقسموا لقسمين: 8% هم الأكثر حظاً لأنه هم اكتسبوا من أهاليهم عادات الأكل وعادات الصحة والنشاط، فهدول ما بيعانوا من أي أمراض صحية، فهدول دخلوا ال 21 أصحاء وخرجوا أصحاء، وداخلين إن شاء الله على 22، والله يمدهم بالصحة والعافية لآخر يوم في عمرهم. ال 13% من الناس هدول الأشخاص اللي ما شاء الله تبارك الرحمن، أو 18% من الناس اللي ما شاء الله تبارك الرحمن بلشوا بالحمية في ال 21، وصلوا لأهدافهم ووزنهم المثالي والشفاء في 22 في ال 21، ومستمرون لكسب الأهداف الصحية، لكن هم وصلوا لهدفهم النهائي. هنيئا لكم بتعبكم وهنيئا لكم بسعادتكم. فأنت حر تاكل كيتو معظم الوقت، ولما بدك تخبص بالكيتو أنت عارف كيف ترجع بدون ما تخسر نتائجك اللي أنت كسبتها. أما من تبقى ممن عبوا الاستبيان واللي بيمثلوا 40%، هدول 40% بلشوا بحمية الكيتو والحمية الصحية، بلشوا بحمية اللي بتعالجهم واللي بتخليهم يخسروا أوزانهم في 21، وخسروا أوزانهم ومستمرين في 22، فنتيجتهم رح يوصلوا لهدفهم إن شاء الله ب 22. ومهما طالت المدة فهي قريبة طالما أنت عمالك بتسعى وبتخطو تجاهها ولو خطوة واحدة في كل شهر. الحمد لله 62% من اللي بيحضروا القناة محظوظين، فهدول الأشخاص يا إما وصلوا لأهدافهم أو عندهم القوة يستمروا للوصول لأهدافهم. بس خلينا الحين قبل ما نخطط السنة القادمة نشوف ال 38% من اللي عبوا الاستبيان. يا ترى إيش ينقصك عن غيرك إنك تلتزم بحمية أو أي عادات صحية جديدة تكسب فيها صحتك وعافيتك؟ إيش اللي ينقصك عن غيرك؟ مشغول؟ كل الناس مشغولين. عزابي ولا أسهل منها إنك تاكل أكل مشاوي من الأشياء الموجودة في السوق، سمك ولا لحم ولا حتى بيض مع شوية خضار. أصلا أنت مع وجبة واحدة في اليوم ما في جهد عليك لا بالأكل لا بشرائه ولا تحضيره. إذا أنت مريض فأصلا في حميتك شفائك، فما في مبرر لتأخيرك. أما إذا أنت عندك توتر
فببساطة اعمل مشي وحاول تغير عاداتك وتشوف ايش سبب التوتر وتشتغل عليه. إذا أنت بتسهر كتير فحلك واضح، تصير تنام. فما في مبرر لتقاعسك، لأنه بالنهاية تقاعسك اليوم، أنت اليوم بإمكانك تبدأ الحمية وتغير نمط حياتك بمزاجك. لكن بعد 2-3 من الحين بصير أنت غصب عنك لازم تغير عاداتك، قد لا تكون للأفضل، قد تكون للأسوأ، لأنه قد يكون الفراش هو ملاذك. أما الآن خلينا نحط الضوابط اللي من خلالها ممكن نوصل لصحتنا وعافيتنا في 22. أول إشي لازم تسويه اللي هو إنك تمارس النشاط الرياضي، تزيد نشاطك الرياضي. فإذا أنت دائما جالس خليك تبلش تمشي. إذا بحياتك ما مشيت امشي 5000 خطوة في اليوم يوميا. إذا بتمشي 5000 خطوة في اليوم ارفعها ل10,000 خطوة يوم بعد يوم. إذا بتمشي كل يوم 10,000 خطوة خليهم 10,000 خطوة بس خليهم هرولة. إذا أنت بتمارس الهرولة انتقل للدراجة فهي أكثر كفاءة لحرق الدهون. إذا بتمارس الدراجة وأمورك تمام وضعك زنن. لكن إذا بدك تبني عضلات روح سجل بالنادي، تعرف على مجتمع رياضي آخر. إذا أنت من الناس اللي بتسهر ضروري إنه تحط من أهدافك إنك تحب النوم، لأنه حقك الطبيعي إنك الساعة 12 فما دون تكون نايم، وإذا بتنام بعد فأنت مجرم بحق نفسك. فخلي نومك بالحد الأقصى الساعة 12. أكيد من أهدافك إنك تروح تاكل الأكل تصير تنتقي أكلك بحيث تبعد عن الأطعمة المصنعة، بغض النظر كانت كيتو أو مش كيتو، بغض النظر كانت منخفضة النشويات أو غير منخفضة النشويات. طعام حقيقي مش طعام مزور. طعام بكل بساطة هو لحم وتوابل مطبوخة بدون مواد مصنعة بتأذي صحتك وبتسرطن متناولها. الشغلة الثانية ابعد عن كل أنواع الزيوت المهدرجة وكل ما طبخ أو أعد في هذه الزيوت. يعني أي منتج بتقرأ عليه زيت النخيل أو زيت مهدرج، هذا المنتج بغض النظر عن هو كيتو أو لا امنعه من الحمية، لأنه بزيد الالتهابات في جسمك وهو أحد أسباب مقاومة الأنسولين اللي بتعذبك بالسكري. النقطة اللي بعدها أنك تبتعد عن تناول الطعام الأسود. الطعام الأسود هو اللي فعليا بخلي حياتك مليئة بالسواد، ولازم يكون كله لونه أسود. أهم وأول هذه اللائحة من الطعام هو الخبز كامل الحبوب، الخبز اللي هو الهول جرين اللي هو النخالة، وهو أسوأ أنواع الخبز على الإطلاق. إذا أنت أساساً عندك مقاومة أنسولين وقد يكون عندك ارتشاح في الأمعاء وحساسية للجلوتين، فالأسوأ من الجلوتين هو الألياف الموجودة اللي هي والصغيرة الحجم الأصغر من الجلوتين، اللي ممكن تخترق جدار المعدة عندك وتحفز لك أمراض المناعة بمجرد أنك انتقلت لهذا الخبز الضار للصحة. النقطة الثانية أنك تبتعد عن عصير الفواكه سواء كان طبيعي أو مصنع، فهو أسوأ قائمة الفواكه اللي ممكن تاخذها أنك تحولها لعصير، وحتى العصير للفواكه المسموحة في الكيتو ممنوع. النقطة الثالثة أنك تبتعد عن الخبز الأبيض، فإذا ابتعدت عن الحبوب الكاملة أكيد ابتعد عن الأبيض. قد يكون الأبيض أفضل من الأسود أو الأسمر أو النخالة، لكن برضو بيرفع السكر. 70-80% منه سكر، ومؤشر الجليسيمي له عالي زي الأسود لكن أعلى شوي. مشكلته إنه لذيذ وبيخليك تشبع آنيا لكن بجوعك بعدها بفترة. وإذا أنت مريض سكري فغالبا بعد ما قياس قراءة السكري بتكتشف إنه حرام شرعا عليك إنك تاكله لأنه مضر بالصحة. الشغلة اللي بعدها إنك تبتعد عن تناول الرز. الرز قد يكون أقل إيذاء عليك من الخبز، لكن مشكلته بعادة الأكل إنه بيعودك على تناول الطعام والربط تناول الطعام والشبع بامتلاء المعدة والتخمة. فالشبع ليس تخمة، وإنما هو رضا بما قسم ربك، وإنك تأخذ مغذياتك من أقل الطعام. أما النقطة الخامسة في الطعام الأسود، إنك إذا كنت ما وصلت لوزنك وهدفك النهائي وعندك ثبات بالوزن في 21، فلا تستبدل الطعام الأسود ببدائله. يعني ما بنستبدل الخبز بخبز، ما بنستبدل الرز برز، ما بنستبدل الحلويات بحلويات بغض النظر عن مصدرها. فما تبدل عادة بعادة أخرى حتى لو كانت صحية، لأنه انقطاعك عن مصادر البديل برجعك للأساس. أما النقطة السادسة، تعلم أكثر عن الحمية اللي بدك تبلش فيها.
بدك تعمل لو كارب مع رياضة أو حمية كيتو مع مشي، اتعلم أكثر عن الحمية حتى ما ترتكب أخطاء زي ما غيرك ارتكب أخطاء، حتى ما يكون غلطك في الحمية هو المانع لاستمرارك، ففشلك نتيجة جهلك وليست نتيجة عيب في الحمية. الشغلة الثانية، ما تسوف، بلش من اليوم. بدأت بالحمية قبل 6 سنوات، في ذلك الوقت قرأت عن الكيتو، مباشرة في اليوم الثاني بدأت التعلم وبدأت ممارسة الحمية الكيتونية، ومن أخطائي وأخطاء غيري تعلمت لوصلت لليوم أني أنا مدربك ومرشدك في هاي الحمية. النقطة الأخيرة، أنه إذا أنت عندك مشاكل صحية معقدة ومو قادر تتعلم وما عندك الوقت تتعلم، ما تجرب على جسمك. الحمية الصحية اللي بتتعامل مع أمراضك وأسباب زيادة وزنك بتكون موجهة إلك، فإذا ما عندك الوقت تتعلم أو حالتك معقدة، ما تكون صحتك هي تجربة تتعلم عليها. اشترك مع أخصائيين تغذية، تابع مع أطبائك، حتى بالنهاية توصل لصحتك وعافيتك، يكون إرشاداتهم توديك نحو الطريق الصحيح، فما يكون عيب الالتزام بالحمية سبب خسارتك لحميتك والالتزامك. بنهاية حلقتنا لليوم، إن شاء الله تكون سنة 22 أحسن من 21، تحقق فيها أهدافك زي ما حققتها في 21. للأقل حظاً لما حققوا أهداف في 21، دائما تفاءلوا، فتفاءلوا بالخير وتجدوه، وبشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي. بنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفتوا معلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وإذا كانت العلم نشره، وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تتردد أنك تدخل على موقعنا الإلكتروني www.samarsketo.com حتى تقدر تحسب سعراتك وتقرأ مقالاتنا. بالإضافة بتقدر تتابعوني على الإنستغرام وسناب شات، وانضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت. بشوفكم في الحلقات الجاي، ومع السلامة وبأمان الله. باي.